السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. النهاردة هجهز معاكم ان شاء الله الغدا بتاعي، فراخ ولوبيا ورز أبيض. بس قبل ما أبدأ الفيديو أتمنى منكم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل فيديو جديد بنزله، وما تنسوش اللايك وتعليق حلو منكم يشجعني علشان القناة تكبر معاكم وبيكم. اول حاجه بنقول بسم الله. انا دلوقتي كنت جبت الفرخه واغسلها كويس اوي تحت الماء زي ما احنا شايفين بالطريقه دي. تفضلي تغسليها من قلبها كويس اوي لحد ما قلبها يبقى ابيض معاكي خالص، وتشيلي منها اي اتساخات. بيبقى فيها حبايبي كده في قلب الفراخ حاجات سودا وغامقه بين العظمه والتانية، دي لازم نحط فيها ايدينا او اي حاجه رفيعه ونشيلها كلها علشان نشيل منها ريحه اي زفاره. وزي ما انتوا شايفين زي ما انا بغسل كده برضو ناحيه الرقبه، بيبقى حوالين الرقبه عروق صفرة كتير، لازم ننضفها منها كلها برضه على الاخر. وزي ما انتم شايفين كده بوريكم دلوقتي الكوز بيبقى فيه جواه دم متكتل، انا بفتحه بالسكينه زي ما احنا شايفين كده وبشيل الدم المتكتل من جواه. ما ينفعش يتغسل من فوق الوش من غير ما يتفتح من قلبه. والجناح برضه بحب اشيل العظمه اللي بتبقى في اخر الجناح دي، وديت برضه لازم ننضف الفرخه كده كلها حته حته. القنصة والكبدة والرقبة والحاجات اللي في الفراخ دي كلها تبقى متسخة جدا، وكل حاجة منهم محتاجة تنظيف كويس قوي. دلوقتي كنت جبت القنصة اهو بشيل منها برضه اي عروق بيبقى فيها كده حاجات صفرة كتير على الجناب، لازم تقعدي تنضفيها كده بايدك تحت المية كويس قوي. ودلوقتي حطيتهم في طبق منفصل عن الفرخة وعصرت عليهم ليمون كويس، وهسيبهم منقوعين شوية في المية اللي بالليمون دي، بتشيل منهم اي زفارة وبتعمل لهم طعم حلو قوي. دلوقتي برضه جبت كمية من الليمون هبدأ أعصرها على الفرخة كده من جواها وبراها ويمين وشمال، وهحط برضه في المية وهسيبها منقوعة فيها لحد ما تبقى ريحة الفرخة كلها ليمون. الليمون ده أفضل حاجة يا حبيبي لتنظيف الطيور. في ناس بتحب إنها تحط خل، لكن أنا مش بحب أحطه، بحس إن هو بيغير لون فص الفراخ والطيور عامة يعني. وفي الوقت ده يا حبايبي كنت جبت حلة وحطيت عليها الفرخة وهبدأ أولع عليها كده من غير زيت ولا أي حاجة، وهسيبها تاخد غلوة مع نفسها. وبعد ما الفرخة كانت غليت معايا كده غلوة بسيطة، هجيبها تحت الماء زي ما احنا شايفين كده وهديها شطفة أخيرة. الخطوة دي مهمة قوي، بتخلي شوربة الفراخ معاك نضيفة خالص وبتشيل منها أي ريحة مش كويسة. ودلوقتي جبت نفس الحلة اللي أنا كنت غليت فيها الفرخة وهحط عليها شوية من الزيت ورشة كمون وورق لورا. الناس بتحب تحط طماطم وبصل في الشوربة، لكن أنا مش بحب كده، بحس إن الطماطم والبصل بيغيروا طعم الشوربة ولونها وبيغمقوها. أنا بستكفي بتوابل بسيطة ورق لورا بس بيعمل طعم للشوربة جميل قوي. ودلوقتي يا حبايبي بعد الزيت ما سخن مع التوابل بدأت أحط عليه الفرخة وهعمل لهم تشويحة كده في الزيت، وهقلب الفرخة فيهم يمين وشمال قبل ما أبدأ أحط عليها المية. الخطوة دي مهمة أوي في الطيور، بتشيل منها أي زفارة، بتخلي الشوربة معاكي نضيفة خالص وبتخلي ريحتها حلوة قوي. ودلوقتي حطيت على الفرخة العيار بتاعها وهسيب النار عالية عليها وهسيبها بقى تستوي مع نفسها. وكنت يا حبايبي في الوقت ده هعمل لوبيا جنب الفراخ وكنت حطاها تتسلق. كانت دلوقتي اللوبيا بدأت تتسلق معايا وكمان الفرخة بدأت تغلي، ورحت جبت كده بصلاية كبيرة وغسلتها كويس قوي وقشرتها وهبدأ أقطعها قطع صغيرة علشان أعملها للوبيا. ياريت يا حبايبي تكملوا معايا الفيديو للآخر، وما تنسوش الاشتراك في القناة علشان القناة تكبر معاكم وبيكم، وإن شاء الله يكون في تحسين في التصوير أكتر من كده. لكن أنا محتاجة دعمكم وتشجيعكم ليا علشان أستمر وأعمل فيديوهات أكتر وأحسن من كده بكتير إن شاء الله. ولو في حد برضه بيعمل اللوبيا بطريقة أحسن من كده أو الفراخ يقولي في تعليق، أو أي حاجة حابين تنصحوني بيها عرفوني في تعليقاتكم، احنا كلنا بنشجع بعض وبنفيد بعض. في الوقت ده يا حبيبي كنت خلصت تقطيع البصل وجبت دورق من الطماطم وقطعت فيه 3/4 كده. قطعت طماطم في 3/4 الدورق علشان اللوبيا اللي معايا ما كانتش كتيرة، فما عملتش الدورق كله. ودلوقتي رحت عشان اعصر الطماطم كويس اوي في الخلاط لحد ما البصلة تتحمر. انا كنت في الوقت ده سبتها على النار واللوبيا برضو كانت بتتسلق. وبعد ما عصرت الطماطم عصير كويس قوي، جبت مصفية فضيت فيها اللوبيا بعد ما اتسلقت وهديها شطفة تحت المية. بدي شطفة للوبيا كويسة لحد ما ميتها تقبيضة معايا خالص. وفي الوقت ده يا حبايبي البصلة كانت اتحمرت معايا اهي، وأبدأ أحط عليها الطماطم.
كنت بحط الطماطم على البصل بمصفية الطماطم. خطوة تصفية الطماطم دي مهمة قوي، بتشيل منها القشر، لأن الطماطم ساعات بيبقى فيها قشر كده بعد عصرها بسيط، وبيعمل شكل مش حلو خالص في الأكل. بعد ما صفيت الطماطم بتاعتي كويس هبدأ أحط عليها التوابل. حطيت نص معلقة من الكمون، نص معلقة من السبع بهارات، وفلفل أسود، وأي توابل تانية عندك حابة تحطيها، وهقلبهم في الطماطم كويس قوي. ودلوقتي هبدأ أضيف عليها اللوبيا، وهقلبها كويس أوي زي ما احنا شايفين كده. اللوبيا ده خضار لذيذ قوي، بيبقى طعمه بجد حلو. وهبدأ دلوقتي أحط عليها الملح وأظبط حدقها. اللوبيا مش بتاخد ملح كتير. وهحطها دلوقتي على نار عالية لحد ما تتسبك معايا. ودلوقتي يا حبيبي اهو هبدأ أروح أجهز الرز. رز أبيض مصري جميل خالص من غير أي إضافات. وفي الوقت ده يا حبايبي الفراخ كنت قفلت عليها وحطيتها في الفرن علشان تتحمر. وأول يعني ما الفراخ جهزت معايا بدأت أجهز الرز علشان الأكل كله يخلص معايا في وقت واحد لحد ما الفراخ تتحمر. وهغسل الرز غسيل كويس أوي لحد ما ميته تبقى بيضة معايا خالص زي ما احنا شايفين كده. وجبت حلة وهضيف عليها شوية صغيرين من الزيت على حسب كمية الرز يعني اللي معاكي، وهسيبهم يسخنوا شوية على النار. شايفين يا حبايبي مية الرز بقت بيضة معايا خالص زي ما احنا شايفين كده. تفضلي تملي وتفضي في الماء لحد ما المية تبيض معاكي خالص. أهم حاجة في الطبيخ النظافة. النظافة يا حبايبي طبعا زي ما احنا عارفين بتفرق جدا في الطبيخ علشان نحافظ على صحتنا وصحة أولادنا. ربنا يسترها علينا وعلى الجميع ويحفظنا من كل سوء إن شاء الله. دلوقتي كنت حطيت الرز على النار وحطيت عليه العيار بتاعه، اسيب النار عالية عليه لحد ما المية تنشف، وبعدين هوطيها. وفي الوقت ده يا حبايبي اللوبيا كانت جهزت معايا. ده الشكل النهائي بتاع الطماطم، كانت بتاعتها متسبكة وتقيلة وشكلها حلو قوي. وفي الوقت ده يا حبايبي انا كنت رحت وجهزت الاكل بسم الله ما شاء الله زي ما احنا شايفين كده. الفراخ كانت اتحمرت وجهزت معايا، حطيتها تحت الشواية لحد ما اخدت اللون الجميل ده. والرز برضو كان استوى، وزي ما احنا شايفين كده الشوربة بتاعتي كانت تقيلة وبيضة خالص علشان زي ما قلتلكوا كنت غليتها وكبيت ميتها في الاول. واللوبيا برضو شايفين شكلها كان حلو قوي. وده كان الغدا بتاعي النهاردة، حبيت اشارككم معايا وانا بجهزه. يا ريت اكون قدرت افيدكم بحاجة من الفيديو، واتمنى منكم انكم تدعموني، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل فيديو جديد بنزله. وما تنسوش في دعوة حلوة منكم ولايك. السلام عليكم، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.